اتفضل الجبنة افضل. يا سلام يا سلام يا سلام، الجبنة الصاموطيه وماك طالباني حليفة. انا جبنتك دي كان ما شربتها بساتمي ما بقع في محلين وكويلاتي كهربتي بزيد. تستاهل والله. يا سلام عليك يا اخي، لكن والله ما تقولي لي، لكن اقول لك كلام. يعني انا جبنتك دي ذاتها ما شربتها الصباح ما بتنعدل. القهوة القهوة القهوة، جيبي لي كوباية جاي، جيبي لي كوباية. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله. يا زول ما تخلي السكر ده في محله. مالك افضل ما بدون اشرب لي معاك كوباية قهوة مالك؟ شفت ده عدم الباب، هسه كان بابي كده محل كده فيه طبله ما كان عين الدجا خاشي، زول زي هادم اللذات يا اخي. يا زول انا بدور بتونس معاك، جيبي لي كوباية زولا. في شنو؟ اقول لك كلام، القهوة دي الليلة ما حاشربها معاك انت براك. هتشربها مع منو كمان؟ اشربها مع جماعتنا في قناتنا هناك في قناة الدراما.